يسعد لي أوقاتكم يا أحلى عيلة. تعالوا نحضر مع بعض اليوم طبق شهي وغني بالفيتامين ومغذي للأولاد، وما بياخد وقت بالتحضير، وهو دجاج مسلوق مع الخضار، ومنقدم جنبه رز مفلفل. منقول بسم الله. مقادير عندي: دجاج غسلته ونقعته بالمي والملح والخل لمدة ساعتين، وبعدها بغسلهم وبنزلهم بطنجرة الضغط، وبس تطلع الزفرة بنشيلها، وبعدها بضيف حبة بصل مقطعة، بشر جوزة الطيب بتعطي طعمة وريحة كتير طيبة، وعود قرفة وورق غار. بضغطهم وبتركهم على نار متوسطة. من لحظة الطربوش ببلش يدور بتركه 45 دقيقة. بفتح عليهم وبضيف خضار، جزر، بطاطا، بصل، وملح وبهارات مشكلة وفلفل، وبرجع بضغط الطنجرة وبتركها لمدة 10 دقايق. وأكيد نحن محضرين رز مفلفل، وهيك طبقنا جاهز بالعافية. بتمنى فيديو اليوم ما كان طويل ويكون مفيد لكم، وإذا عجبكم الفيديو بتمنى تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس حتى يصلكم إشعار بكل شي جديد، و like حلو و comment محفز، ودمتم سالمين.